واش عمرك شريتي تليفون جديد وفاش خرجتيه من الكرتون ودوزتي به سيمانه حسيتي بلي ماشي هو هذاك، وما اكثر حسيتي بلي لحتي 8000 ولا 10000 درهم في البحر؟ ما تقلقش، راه ماشي غير انت. الماركات كيخسروا ملايين ديال الدراهم في الاشهار غير باش يخليونا نشرو بالعاطفه ماشي بالعقل. ولكن اليوم هادشي غيحبس. جمعت لكم اكبر الاخطاء اللي كيوقعوا فيها الناس فاش كيشريو التليفون في 2029. الا كنتي ناوي تبدل تليفونك، هذا الفيديو غيوفر لك بزاف ديال الفلوس وصداع الراس. يلا نبدا. الخطا الاول، الا شفتي التليفون فيه 200 ميجا بكسل وواحد اخر فيه 12، عقلك غيقول لك بلي ديال 200 هو اللي احسن، ولكن الكذوب. الميجا بكسل كيحدد غير القياس ديال الصورة ماشي الجودة ديالها. اللي مهم هو الحجم ديال le capteur وكيفاش التليفون كيعالج التصوير. التليفون فيه بزاف ديال les mégapixels ولكن فيه capteur صغير، يعطيك تصويره فيها بزاف ديال فاش كيكون الضوء قليل. في الاخر انت باغي تصويره تكون فيها جوده عالية اللي تبغي تحطها في انستغرام ولا اي بلاصة بغيتيها. نصيحة من ذهب، ما تشوفش شنو مكتوب في كرتونة ديال التليفون او شحال من ميجا بيكسل فيه. قبل ما تشري التليفون قلب في يوتيوب على ال test ديال الكاميرا ديال داك الموديل اللي باغي انت، واش الجودة ديال التصاور ديالو عاجبك. الخطا رقم 2، كتشري تليفون قديم غير حيت الثمن ديالو رخيص. كتشوف تليفون جوده عالية ديال هادي 3 سنين نازل في الثمن وكيحسب لك باللي راه هوته. رد بالك، في 2026 ال software اهم من ال hardware. الا شريتي تليفون déjà دازت عليه عامين في السوق، غالبا غيبقى ليه غير عام ولا عامين ديال les mises à jour. التليفون بلا mise à jour هو تليفون كيتقال مع الوقت، والتطبيقات البنكه ما كيبقاوش يخدموا فيه وكيولي ساهل يتخترق. قبل ما تخلص قلب شحال ديال ال support غيعطيوك في داك الموديل ديال التليفون اللي باغي انت. الا ما كانش فيه على الاقل 3 سنين ولا 4 سنين راه ماشي هوته، راه غير شريتي مشكل للراس. الخطا الثالث، شري تليفون ما فيهش stockage باش توفر الفلوس. دابا ولينا كنديرو فيديوهات ب 4K وكنتيليشارجيو العاب فيهم حتى 15 جيجا، والواتساب عامر memes وفيديوهات ديال. تشري 128 جيجا في 2026 باش توفر واحد 1000 درهم هو اكبر خطا غتندم عليه من هنا 6 شهور. علاش؟ حيت فاش كيعمر التليفون كيولي ثقيل بزاف. وما تقولش ليا كاين ال iCloud ولا Google One، حيت الا بقيتي كتخلص الاشتراك كل شهر لمدة 3 سنين غتلقى راسك خلصتي اكثر من الثمن ديال التليفون فيه 256 ولا 512 جيجا. من النهار الاول دير الحساب مزيان. الخطا الرابع، تشري فيراري باش تمشي تجيب الخبز. بزاف الناس كيشريو Pro Max Ultra حيت فيه اقوى معالج في العالم هو ال processeur، باش الا احتاجوه شي نهار. صراحة 90% منا كيستعملوا التليفون غير لوسائل التواصل والايميل وشي فيديوهات. واش بصح محتاج شاشة 120 هرتز و processeur خارق غير باش تشوف تيك توك؟ la gamme moyenne دابا ولات واعرة بزاف. التليفون ديال 4000 ولا 5000 درهم غيعطيك نفس السرعة ونفس التجربة الا كنتي مستخدم عادي، وما تضيعش فلوسك في les options اللي ما غتستعملوهمش كاع اصلا. باختصار، قلب على التليفون اللي غيصبر لك في التحديثات وما تغركش الارقام ديال الكاميرا ديالو، وكون صريح مع راسك شنو كدير بالتليفون. شري التليفون كانه اداه ديال الخدمة غدوز به 4 ولا 5 ساعات في النهار وغادي تحطو. الى عجبكم الفيديو ديروا like وتابوناو باش ما تبقاوش تلوحوا فلوسكم في التكنولوجيا هباء منثورا. نتلاقاو في الفيديو الجاي.